السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بيا معكم في فيديو جديد. دائما كالعادة الا بنت لكم فيديو راه غادي نهضر على produit جديد. قبل ما ندخلوا في ال produit اللي غادي نهضر عليه، الا كتشوفي القناة ديالي اول مرة تابوناي معايا وفعلي الجرس باش دائما يوصلك الجديد، وخلي like في الفيديو الى عجبك و commentaire سولوا على كاع الاسئلة اللي بغيتو. Alors اليوم بداية اسبوع موفقة للجميع ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي نهضر على جبت لكم واحد deux sérums pour les cheveux، جوج تاع السيرومات للشعر الناشف والشعر اللي هو تيكون الزغبه ديالو رقيقه. غادي نطرحوا كاع المشاكل باش تفهموا. بقاو معايا حتى الاخر ديال الفيديو. نهضر لكم على le sérum ديال la gamme Biokera. عندنا ال Grappologie و الارغان، هذا à base de pépins de raisin وهذا à base d'argan، sans sulfate، sans parabènes، 100% végan، les deux بجوجهم. انا نقول لكم الفرق كل واحد فيهم وغادي نقول لكم les prix ديالهم بجوجهم، كل واحد لاش كيصلح. Alors نبدا بارغان. ارغان pour cheveux secs، زغبه غليظة ناشفة اللي كتكون صعيبة في التسراح ديال الشعر. هذا كيعطيك واحد la brillance وكيت absorba، ما كيخليكش l'effet داك l'effet مزيت لك في شعرك. تقدري ديريه وديري عليه brushing، كيت absorba وكيعطيك واحد l'hydratation زوينة في les cheveux ديالك. Mais après ملي كتغسلي شعرك وتديري les soins ديال شعرك، ملي كتكوني كتنشفي كديري هذا كديري على الشعر فازق وعلى الشعر الناشف ابتداء من 3 سنين، يعني من 3 سنين يديروه، ما فيهش مواد ضارة لا على حتى على الوليدات الصغيورين. يعني هذا الزغبه كي قلنا غليظة اللي عندها الشعر ناشف بزاف. بزاف منكم غادي يكون عارف هاد le sérum حيت بزاف تاع الناس كيستعملوه، زوين بزاف بزاف صراحة، كيعطي واحد l'hydratation واحد la brillance وما كيخليكش لك هذاك l'effet مزيت لك في شعرك. ديري عليه brushing، ديري عليه اي حاجة، ما تخافيش منه. يعني واخا تكون يلاه غسلتي شعرك ودهنتيه كيت absorba وكيخلي لك l'effet hydratant. Alors ندوزو لاخر اللي à base de pépins de raisin. هذا من العنب، بذور العنب. هذا l'avantage فيه الزغبه رقيقه، يعني كاينه الزغبه رقيقه ولكن كتكون فيها دوك الشنيتفات. Alors هذا réparateur و hydratant en même temps لهذاك الزغبه. و l'avantage اللي في هذا le mauve هذا ديال العنب انه فيه avec filtre solaire، donc كي protéger ك من الاشعة ديال الشمس. كنتي غادية la piscine كدهني les cheveux ديالك بحال درتي un écran les cheveux ديالك، قبل ما ديري brushing كتدهني به باش كيحمي لك شعرك من la chaleur ديال السيشوار. قبل ما تدخلي la piscine كديريه باش يحمي لك شعرك من الكلور. Donc فيه بزاف ديال les avantages، شوفوهم معايا هنايا في هاد la vidéo، عقلوا عليهم. هذا قلنا كيف ما قلت لكم هما بجوجهم ديال à partir de 3 ans، يعني من 3 سنين. هذا قلنا الزغبه رقيقه اللي كتكون مشنتفه، كما كتبقاش كتكون مشوكه شوية، كتستعملي هذا كي hydrater وكي réparer. وبالنسبة les cheveux secs très secs كنديروا هذا، بجوجهم ما كيخليوش لك هذاك l'effet مزيت لك في les cheveux ديالك. ما تخافيش زعما راه يلاه غسلتي شعرك وهذا، غير évitez انك ديريه من في les racines، ديريه غير هكا من فوق شعرك باش يعطيك واحد la brillance زوينة. انا غادي ندور لكم الكاميرا باش تسكرينيوه. دابا كيبان مقلوب. ها هما ديال la gamme Biokera، sans sulfate، sans parabènes. يعني كنتي دايرة شي soin lissage شعرك kératine protéine راه ما يطيحوش لك، راه بالعكس غادي يحافظ لك عليه. ونتمنى انكم تجربوه، خليو لي التعليق ديالكم، والسلام عليكم الى فيديو اخر، الى اللقاء.